على الطريق وداكشي. هادشي هذا من ال marché هو اللي بالتيمه، اللهم بارك الاخوان. ومعنا حنا غاديين هذا بالله مبارك الدجاج ال marché. السلام عليكم. واش تاخذ مثلا شنو كنت لك مالك؟ شكون؟ صيفط message سي ابراهيم. شكون؟ لا message لا والو. الواتساب. الله يحفظك. والله الا كنت نقول باش نصيفط لك message في الواتساب. وسع. عرفتي جالوا لي شنو؟ ضربوا بلا الطاري ولا الحرام. لا. والله ضربوا. حضي معاهم ديما قلب. علاش؟ ما عرفتش انا خويا. ما بين شكون هو، ما غاديش نقول لك شكون هو. هناني؟ هذاك بلا الطاري صح. ها؟ ديما بحال شي سينيو لك فيديوهات. علاش؟ ما تخليش هذاك الفيديو ولا شي signal ليك تبع البلاصة فتحي خص تحيد. راه سنسينيالي ليا شي فيديوهات هنا. مرحبا خويا مرحبا. الفلاح ديالنا. ماشي يعني بالمثل خويا ما طلعت كاع، طلعت اليوم كاع السوق. ها الخير هذا. على حسب الليل. ها ديالاش؟ خربق شي جوج لا ثاني ولا مرحلة. مزيان مزيان. لا. عاود. راسي ديالي. ها؟ بخير. الكبوت هذه الكيلو شحال الكيلو ده؟ هذاك 160. هذاك 100 ريال فيه هذاك. ها؟ 100 ريال. عبرت هذاك واحد كيلو قال 100 ريال. دي حبه انت كم كان؟ لا ماشي راه السوق اللي غالي شوية، وما حنا والله ما كرهنا شي حاجة وكافيه. ها؟ هادشي كان يبان معاك. الله يرحمه. السلام عليكم الاخوان، كما تشاهدوا معنا السوق من ال marché هو ولا التيمه هو راه. هو راه ولا التيمه. تحية السكينة هو ولا التيمه. في ال marché ديال هواره. شحال ليا؟ ها هي خويا العزيز، ها هي خويا العزيز، ها خويا سفيان العزيز. بارك الله على السي رشيد، الله يخلف عليك. كيفاش رشيد؟ الله يرحم والدينا. زيد اخويا زيد. عندك فلوس؟ زيد اخويا سفيان. هو هو راسك. هو نواره. انت الرجله. هذاك 100 ريال هذاك طريف. يدري الخلا. تحياتي لك السي رشيد. معكم سعيد، معكم طيب. شي الدكة واعرة واعرة. كي جاتك الدكة السي رشيد مليحة؟ الدكة واعرة وانت اوعر. الله يبارك فيك ودي السي رشيد. تحياتي لك. تحية للسكن هواره والتسيبه général، تحية للاخوان ديال الدكتور، تحية للاحباب والاصدقاء. دكه بالقرنفل هذيك السي رشيد. وتحية شنو نقول لك، تحية للناس زوينين، تحية للناس، تحية. شوف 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 النوقه ما تلقى الخروج، لكن خليني بابا وهنيني. شوف ها مشعل. وقطع الله يدير الخير وتحياتي لك السي رشيد. شايفين ال marché هواره، ال marché هواره ديال التيمه. تبارك الله، اللهم بارك. 4.